السلامة، شكون معايا؟ عالم فاتي، مرحبا بك فاتي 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 فاتي، مرحبا بك عالم فاتي. شكرا على الوريدات. السلامة، كيف هو الحال عندكم؟ حنا اليوم راهي سخانة بالبزاف. هاي هاي هاي، صحيت فاتي. ياي، ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੋਤਲ ਸੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਪੀਤਾ ਲਿਆ ਪਾਣੀ ਆਪਾਂ ਨੇ। सही से स्कूटर लो अपना। ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਜਲਦੀ ਆ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ? ਹਾਂ, ਅਗਰ ਮੌਸਮ ਵਧੀਆ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਧੁੱਪ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੀ ਕਰੀਏ? ਕੱਲ ਬੈਟ ਬਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਈ। السلامة عليك تفضل. السلامة السلامة السلامة. مانيش نشوف في التعليقات. اي اي اي، والله غير الارض اللي راهي هي باردة. سلامة. نصير شوية نسخط شوية التليفون هكا. Voilà comment ça.